السلام عليكم. أنا حاليا في ألانيا، يعني تركيا، ألانيا أفصلر. هسه حشوف لكم المكان اللي أنا نازل به. هو عبارة عن عمارتين، وتقدر تأجر شقة فيه، بها المسبح وبها ساونا وبها يعني كل رياضة spor شو تريد موجود. هسه حتوجه إلى الباب الرئيسي شلون تدخل، وبعدين نمشي نشوف المسبح. في مسبح همينه، طبعا منطقة ساكنة جدا، ما بي أحد بهذا الوقت من شهر التاسع. بعد الشهر التاسع كل شيء بأوروبا يبدي المدارس، تركيا بدأت المدارس، فلذلك يكون هدوء. هاي شوف هذا الباب الرئيسي، هاي تدخل منه، هاي تبارك سيارتك همينه تقدر. هذا ال blok B، الحرف ال B يعني، وذاك ال A، أنا بال A نازل. هذا شوفوا هاي العمارة. هسه حنروح على المسبح إن شاء الله، نشوف المسبح، بعدين نطلع الشقة. هاي شوف هاي المنطقة، هذا الشارع، بيوت هنا، عمارة، هذا عمارة ما يبنوه. كمل. السلام عليكم. هذا واحد سلم. أنا هذا الباب المدخل، بس أنا حروح المسبح أشوف لكم المسبح. هذا الباب، بس حروح منه على المسبح. الجو حار وعلى 40 درجة حاليا، نحن في شهر 9 12/9. هذا المسبح. شيء لطيف جدا، ويبدي الماء من هناك ينزل على هذا الحوض. هذا متر 40 سنتيم. هذني أشجار الموز، طبعا ألانيا مشهورة بالموز مالها، يكون موزهم صغير جدا ولذيذ. أنا طبعا نازل بالطابق التاسع، واكو هناك مذبحة من الأطفال. هاي العمارة شوفوا، أنا بالطابق التاسع. هاي مزرعة هنا. Good morning. أنا هنا من هذا المسبح شوفوا، اللي هذا عن متر 20 سنتيم. وهذا مال رياضة، وأنا هنا أنا موجود، أنا ودشداشتي. تحياتي. ولا تنسون الاشتراك وتفعيل الجرس. هسه حدخل على العمارة، بس قبل ما ادخل اشوف لكم ال park همين. اشوف هنا همين اكو park. عمارة صار يمكن 6 اشهر 7 اشهر جديد. هاي هنا تبارك السيارة، هاي السيارة اللي مأجرها ستروين ال G 4 X، يعني مريح. هذا من هنا المولدة، مو مولدة. كل عمارات جديدة، يعني كل بناء جديد، بس ايش قد اسعارهم ما اعرف. هذا تركيا، انطاليا، الانيا، افصلر. افصلر تابعة لالانيا. هسه دخلنا العمارة. شوف. هذا الصفر. هسه حنروح 9. هسه اشوف لكم الشقة اللي نازل بيه. هذا الشقة تقدر تأجر عن طريق الانترنت، يعني أجرت عن طريق Booking.com، Booking.com تقدر من هناك تأجرها، والأسعار يختلف حسب اليوم، حسب الأشخاص، مرة يصعد مرة ينزل، حسب الطلبية. إذا زاد الطلبية يزيد السعر، إذا قل الطلبية يقل السعر. اللي يبدون يجون هنا سياحة، يعني هاي منطقة هادئة ومزبح. البحر بعيد، لازم تروح بالسيارة إذا عندك. هاي هاي الشقة. هنا تبريد split. وهذا من هنا البالكون، وهذا البحر. هاي كنا احنا المسبح، هاي المسبح، هذا البحر، هذا ال B، الحرف ال B، هاي الأوصرر. ألانيا هذا الاتجاه، أنطاليا هذا الاتجاه، ومن هناك اكو طريق طبعا على الساحل يربط بين ألانيا وأنطاليا. يعني ألانيا حوالي 37 35 كيلومتر، أنطاليا 100 كيلومتر. يلا تحياتي والسلام عليكم.